السلام عليكم شباب، اليوم رايحين نشجع منتخبنا الوطني هنا بدالاس تكساس. اكو تجمع راح يصير بمطعم علاء الدين، ويلا طبعا كل التوفيق لمنتخبنا الوطني. اليوم مباراة حاسمة، مباراة خلاص يعني تعتبر نهائية، ما بيها خسارة، لازم فوز وتأهل ان شاء الله. اليوم يقدها ويقدمون اداء ونتاهل لكاس العالم. راح نروح هسه سوا ونشوف الاجواء هناك. العراقيين ملتمين، العراقيين اللي بدالاس طبعا نصهم راحوا للمكسيك والنص الثاني بقى هنا يشجع. يلا تعالوا ويانا، let's go. ويانا شروق، شنو توقعاتك المباراة؟ ان شاء الله فايزين 2-0. عاشت ايدك. شو وقت اخر مرة العراق صعد كاس العالم؟ 86. صحيح. يلا خلينا. ما خليت خط رجعه، جرح انطيت ودمعه، افتح قلبي هسه وشوف بي منك شقد وجعه. وما خليت خط رجعه. ابنك عراقي لو حكى يسكت الكون، يعني النتيجة انخصمت وراح يخسرون. لك عيني دادا وعيني دادا، شلون دادا؟ دادا ابنك كالاسد من طبع اليهود، جاب جول وحطها بال90 بيهم. وصلنا للمكان شباب، هناك جوا. هاي طبعا منطقة يسموها القرية العربية بريتشردسون، مدينة ريتشاردسون. قاعد راح نكون هناك جوا، خلينا نروح نشوف الجماعة. وين قاعدين؟ عاش العراق. يا هلا. نعم للعراق. بسرعة. 2-1 عراق، 2-1. okay، شو وقت اخر مرة العراق صعد كاس العالم؟ 86. عافية. ابو عبد الله الولد، ابو عبد الله، ابو عبد الله، عيني لقاء ويا الذيب. يا ذيب يا بقت ذيابه، بقت ذيابه، بس خلي الله يستر علينا، يعديها الليلة بخير. عندك توقع؟ ورده، الله اعلم. الله. انا ما احب خليها اتوقع على شيء. الله. اي والله مخليها على الله سبحانه وتعالى. والله ما اعرف، هي تخوف، بس انا دا اقول ممكن تروح جزاءات. سهلة صدقني، لا يتعود. شنو الجزاء؟ ابو سعد. 2-1 للعراق. عاشت ايدك. مصطفى. 2 ان شاء الله. 2-0. 2-1. 2-1، كلكم 2-1. كلها 2-1. متفقين؟ شنو شباك نظيف already يا عود. يا ابو هذا dress العراق، قميص العراق اليوم. اليوم تشجيع full اليوم ويا ابو شهاب الورده. يا رب. اليوم نشجع المنتخب العراقي حبا في العراق. عراق. 2-0. عافية. هدف حيدر، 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 شلون هيك؟ هذا تشجيع عراقيين، تخفيضات 50% من علاء الدين، بس شوية يشجعونا. حيل، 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 حيل. نزول المنتخبات شباب. اندونيسيا ايضا بدا في مع الملحق السعودي بدا مهاجمين مكان المنتخب، تعرف قوة مدى كابتن عبد العزيز، قوة المنتخب المكسيكي في وسط الملعب وحراسه على وسط الملعب، لاعبين المهاجمين عنده زيادة عددية ويلعب دون خطير، فكنت اتمنى انه الصبر من المدرب. صل على محمد، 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 صل على محمد. كبيرة جدا لنشيد العراق، ممكن من احد اجمل. الاناشيد الوطنية الوطنية. هلا عليهم هلا، عراقي بعده بحيلة. المنتخبات كل التوفيق. قبل الساحة طاب كيف يتقلب، قبل الساحة طاب كيف يتقلب، قبل الساحة طاب كيف يتقلب، قبل الساحة طاب كيف يتقلب. جاهزين؟ جاهزين؟ رجاء بالوقوف مع النشيد العراقي، احتراما للنشيد العراقي. الرجاء الوقوف مع النشيد العراقي كل الحاضرين. موطني موطني. الجلال والجمال والثناء والوهاب في رضاك، في رضاك. والحياة والنجاة والهناء والرجاء في رضاك، في هل أراك، هل أراك سالما منعما وغانما مكرما، سالما منعما وغانما مكرما. هل أراك في علاك تبلغ السماك، تبلغ السماك. موطني موطني. علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي، علي وياك علي. هذا فريق العراق لا تلعب وياه، يقول إيه ويقول لا. هذا فريق العراق لا تلعب وياه، يقول إيه ويقول لا. هذا فريق العراق لا تلعب وياه. بالروح بالدم نفديك يا عراق، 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 بالروح بالدم نفديك يا عراق. اطلاقا لم يلعب باللون الاخضر في مباراة لعب باللونين الازرق، وبعد ذلك دوسكي مرر دوسكي. ان شاء الله تعالى لا جا غطاه. في مونتريال يكون للعراق لاسود الرافدين الكره في المكان الشمالي. بايش حلوة، بايش حلوة، بايش. حكم انذار. والمرور كان لإمارشي، إمارشي، إمارشي. يا أمير، يا عماري، كرة. علي وياك علي. مستحيل. يا ابو ليبي، يا ابو ليبي، هزيدي يا ابو ليبي، يا ابو ليبي، يا ابو ليبي، هزيدي الصاروخ يا ابو ليبي، ويا ابو ليبي، ويا ابو ليبي، هزيدي الصاروخ يا ابو ليبي، يا ابو ليبي، ويا ابو ليبي، هزيدي الصاروخ يا ابو ليبي. ايمن ابو الغيرة، ايمن ابو الغيرة، ايمن ابو الغيرة. بالمناسبة كان هناك ضغط واضح من منتخب بوليفيا ينجحون في إدراك التعادل، كان بالإمكان أفضل من كرة. بدون تغطيه، ما غطوا على اللاعب. ان شاء الله، عوض ان شاء الله. هدف كانت فيه التسديده في المرة الاولى، اصطدت في مدافع المنتخب او اصطدت، وصلت الى لاعب المنتخب، الى بانيا. يلا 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 يلا، ما عليك. بانياكو فك على التنفيذ، كره للامام. هذه العرضية صعبة جدا بالمناسبة، لكن تصرف بركية تلعب عالية، الله. اوف يا ربي يا الله. انتهى الشوط الاول تعادل 1-1. شنو رايك احمد بالشوط الاول؟ اعصابي تعبت. اعصابك تعبت؟ والله بدينا حلو الشوط الاول، بدايته كانت حلوة، بس ما تركيز، كرات نفقدها بسرعة. الدرجة حلوة ولا الحارس؟ نحتاج لاعب مهاري، نحتاج نلزم الطابة بملعبهم، احنا بدنا نلزم الطابة بملعبهم، الطابة كلها لازميها بملعبهم. علي جاسم اذا نزل راح يغير شوي. ابراهيم بايش توصل الطابة يعني يرجع فيها ليورا، ليش؟ كلهم مو بس بايش. لا بايش، بايش بالذات حبيبي، بايش بالذات. ليش الجهة اليمنى عندك بده يشتغل، بده يطلع بايش. لقدام. هو خايف عليه عنده. احنا تلاحظت اطراف ما عندنا ترى، ما لا. نلعب لا لا. اطراف. يوسف الامين ده يدخل. ما نلعب اطراف، منو عرض؟ اعطينا عرضية واحدة لعبناها. اقول لك هو شوف انت يوسف الامين. اعطينا عرضية واحدة لعبناها اللعبة كلها، ما لعبنا ولا عرضية. انت لعبك عمق، ما تلعب عرض. اي يا اخي زين، انت ليش منزل اثنين طوال اذا تبي تلعب عرضيات؟ هاي بعد دائما مدرب، بس لانه يعتبرون نحتاج لاعب يلزم طابة، بس نريد لاعب يلزم طابة. حبيبي حلتها بسيطة جدا، يطلع هذا ابراهيم بايش، ينزل برضه فرج وهاي. لا بس ما نلزم طابة، المشكلة احنا طابة يمنا بملعبنا بس. خلينا نشوف الشوط الثاني ايش راح يصير. اما جد يفوز العراق اليوم؟ جد يفوز العراق اليوم؟ شنو النتيجة اليوم؟ ها؟ شنو النتيجة اليوم؟ هاساتكم هاساتكم هاساتكم. احنا بكل ملعب هذا وعيال، احنا بكل ملعب هذا وعيال، هذا وعيال، هذا وعيال. بدأ الشوط الثاني وبدون اي تبديل. ارنولد قرر يبدل نفس التشكيلة، بس لازم يبدل قبل الدقيقة 60، لازم يصير تبديل. عروض هاي ما تصفر، هاي ما يصفر هاي. حلو ايمن. الحكم ناقص، هذا الحكم ناقص، هذا الحكم ناقص، هذا الحكم ناقص. والله شريف مطرد، والله شريف مطرد. هذا الحكم وردة، هذا الحكم وردة. اكثر شعب اختلافي بالعالم، والله اكثر شعب اختلافي بالعالم. هاي لو ايمن، لو ايمن، لو علي. ماكو والله لا. 9 دقائق وقت اضافي، ليش؟ ليش يا حكم يا ظالم؟ 9. لك شوت، ليش تخاف من الطوبه؟ لا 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 لا. يلا خالد. العراق الى كاس العالم. واخيرا. والله جابوها. مثل ما تشوفون وراي احتفالات المنتخب العراقي بالفوز، الف الف مبروك. صراحة اداء كان بطولي رجولي، الشوط الثاني هواي احسن من الشوط الاول. اهم شيء التاهل، وان شاء الله نشوفكم بامريكا.